عشاق الأوسيلوسكوب، مرحبا بكم في هذا الفيديو. في أحد الفيديوهات السابقة قمت بتركيب وتجميع هذا الأوسيلوسكوب الصغير، وبعد عدة أشهر من الاستعمال سأقوم بمراجعة سريعة لهذا الجهاز. بعدها سأذكر لكم باختصار استخداماته الأساسية ولماذا يصلح، ثم سأريكم 10 تجارب تطبيقية باستعمال هذا الأوسيلوسكوب. إذن الوظيفة الأولى أو الأساسية للأوسيلوسكوب هي أنه يسمح بمشاهدة شكل الإشارة الكهربائية، ويعطي أيضا قياس عرض وزمن الإشارة المترددة، قياس زمن النبضة الكهربائية، قياس تردد الإشارة الكهربائية، تشخيص الأعطاب من خلال شكل الإشارة، اكتشاف وفهم عيوب الدارة الكهربائية، قياس سرعة استجابة العناصر الإلكترونية والدارات المدمجة، قياس الجهد وشدة التيار. هناك عدة قياسات واستعمالات أخرى لن أذكرها لأنني لا أستوعبها بعد. هنا مدخل التغذية 9 فولت، مفتاح تشغيل والإيقاف. هنا مدخل مجس القياس. هذا مخرج إشارة مربعة عرضها 3.3 فولت ذات تردد 1 كيلو هرتز، تستعمل لمعايرة شكل الإشارة. هذا المفتاح لربط المجس مع الصفر. هنا هذا الربط لقياس تيار مستمر، وهذا لقياس تيار متردد. هذا التشغيل سوف نضعه لإظهار إشارة. الزر الأول للتعديل العمودي، أو تعديل الجهد لكل مربع، فولت، نصف فولت، 0.2 فولت. الزر الثاني للتعديل الأفقي، تحريك الإشارة يمين وشمال، أو لزيادة أو إنقاص الزمن للمربع الواحد، 1 ملي سكوند، 2 ملي سكوند، 5 ملي سكوند، 1 ملي سكوند إلى آخره. الزر الثالث لتحديد طريقة الإثارة وكيفية الاستجابة للإشارة الداخلة. لدينا هنا نورمال، أوتو، وسينجل. هذه ثلاث أنواع للاستجابة. الزر الأخير لإخفاء أو إظهار قيم وقياسات الإشارة. نضغط ثم تختفي القيم، لإظهارها نضغط مرة أخرى. أول تجربة قمت بها بعد الانتهاء من تركيب الجهاز هي إشارة الصوت. صحيح أنه لا يمكن استفادة أي شيء من ملاحظة شكل إشارة الصوت، لكن فقط من باب الفضول. إذا قمت بخفض الصوت سأقوم بخفض الصوت. الآن سأقوم برفعه. كما تشاهدون لا شيء مثير للانتباه. التجربة الثانية هي قياس التيار المستمر.
إذن بالنسبة لهذه النقطة هي المرجع، هي الصفر. نلاحظ هنا 2 فولت، أي 2 فولت للمربع. لدينا 2 4. نظهر القياسات. ماذا نلاحظ هنا؟ الملتيمتر يعطيني 4.16 والأوسيلوسكوب يعطيني 4.21. هذا يدل على أن الأوسيلوسكوب غير مضبوط، ولكن رغم ذلك يمكنه أخذ الفارق بعين الاعتبار في القياسات المقبلة. سوف نقوم بزوم على هذه الإشارة. نضعها في وقت متناوب. نصغرها إلى أقصى درجة، الزمن إلى أقل درجة. نلاحظ أن الإشارة مستقيمة. أقل توقيت هو 10 ميكرو سكوند، وأقل جهد 5 ميلي فولت. هذه هي خاصية التيار المستمر، إنه يبقى في خط مستقيم. التجربة الثالثة هي التيار المتردد. لدي هنا جهد عالي 220 فولت وخرج 12 فولت. لنرى كيف تبدو الإشارة. نبحث عن إذن هذه هي الإشارة، هكذا تبدو. لنرى معلومات عنها. إذن ماذا لدينا 35 فولت بيك تو بيك، والقيمة الفعلية أو الريمس هي 13 فولت. إذا حاولت أن أقيس الجهد العالي بهذا الأوسيلوسكوب قد يخرب الجهاز، لذا سأستعمل هذا المجس. ميزة هذا المجس أنه يقسم التيار على 10، مثلا 220 فولت الدخل سيكون 220 والخارج سيكون 22. قبل أن أصله بالجهاز سوف أضبطه على ضرب 10. أزيل هذا المجس، أضع مكانه هذا، ثم أربطه مع هذا الجهد العالي. إذن ماذا لدينا؟ الملاحظة الأولى أن القيمة ليست 22 بل 17. هذا يؤكد مرة أخرى أن الجهاز غير مضبوط، ولكن على الأقل يعطينا قياسات تقريبية. الذي ألاحظه في هذه الإشارة أي إشارة الكهرباء العمومية أظن أنها مشوهة. هذه الجهة الموجبة أكبر من الجهة السالبة، ونرى ذلك من خلال هذه القيم: في ماكس 30 فولت وفي مينيموم 15 فولت، يعني 30 فولت فوق و15 تحت. عادة يجب أن تكون قيم الفوق نفس قيم التحت، يعني 30.
أو نقول 15. التردد طبعا 50 هرتز. الشوط أو الدورة تستغرق 20 ملي ثانية. الديوتي سايكل عادة يجب أن يعطينا 50% فوق و50% تحت، لكن هنا لدي قيمة أقل. والآن لنرى كيف ستبدو الإشارة المترددة إذا أضفنا قنطرة التوحيد. كما تلاحظون تلك الجيوب التي كانت في الأسفل صعدت إلى الأعلى، الإشارة كلها أصبحت في الجهة الموجبة. إذا أضفنا مكتف ستلاحظون أن الإشارة أصبحت مستقيمة. نرى تعطينا قياسات. إذن نلاحظ هنا 16 فولت، أقصى قيمة 16 فولت. 12 فولت أصبحت 16 فولت بإضافة موحد ومكتف. التجربة الخامسة هي إشارة خرج الترياك. طبعا استعملت مجس القسمة على 10 لكي أحافظ على الجهاز. سوف نزيد في التيار ونشاهد كيف تبدو الإشارة. هذه أقصى قيمة. تلاحظون أن الإشارة الجيبية تنقسم إلى 2 أو تنزل في النصف. هناك زاوية في كل صعود ونزول. مخفض حتى إلى أن تصبح الإشارة عبارة عن خط. التجربة الموالية هي فحص مذبذب الكوارتز لهذا الجرس اللاسلكي. نربط الأرضي مع الصفر وأحد أرجل الكوارتز ونضغط على الزر. كما تلاحظون هذه هي الإشارة، ولكن الذي يهم هو كم هو تردد هذه الإشارة. إذن التردد هو 32 كيلو هرتز. الآن سأقوم بقياس سرعة اشتغال الرولي باستعمال مكتف. لدي هنا رولي يعمل ب 12 فولت. يمكن قيام بنفس التجربة باستعمال الرولي يعمل ب 5 فولت. أولا أقوم بشحن المكتف وأشغل الرولي. قبل ذلك لاحظوا هنا الإشارة مستقيمة وفي الصفر. ثلاثمائة وسبعون أو 380 ملي سكوند أو ملي ثانية. سأجرب الرولي الآخر. أشحن المكتف وأشغل الرولي. لدي هنا 3 مربعات، أي
150 ملي سكوند. الآن المكثف الأخير أشحن ثم أشغل. كما ترون أعطاني نبضة تساوي نبضة تساوي 70 ملي ثانية. في التجربة الثامنة سأفحص شكل إشارة الباور سبلاي عند التشغيل. هنا دائما الإشارة مستقيمة وفي الصفر. سأشغل لنرى. هي النتيجة أنها جيدة، وهي إشارة نقية وخالية من الإبر. هذا شيء جيد، هذا يبين أن الباور سبلاي جيد. وسرعة الانتقال من الصفر إلى 12 فولت هي 100 ملي ثانية مربعين. سأقارن 5 فولت الخارجة من الباور سبلاي و5 فولت الخارجة من شاحن الهاتف لنلاحظ. هذه هي إشارة خرج الباور سبلاي، ليس فيها ضجيج وهي تقريبا نقية. التشويش يقدر ب1 ملي فولت. التشويش هو تلك الاهتزازات. الآن لنرى كيف هي إشارة شاحن الهاتف. كما يبدو هناك ضجة كبيرة في هذه الإشارة. سأقوم بزيادة الزوم. إذن كما تشاهدون هذه إبر يقدر عرضها ب62 ملي فولت، وضجة أو تشويش يصل إلى 4 أو 5 كيلو هرتز. في التجربة الأخيرة سأستعين بتطبيق مولد الإشارة الذي حملته من جوجل بلاي. هذا التطبيق يولد 3 أنواع من الإشارة: إشارة جيبية، مثلثة، ومربعة. ويعطي نوعين من التشويش: وايت أو إنك. هناك أيضا السويب على الفريكونسي. أو على عرض الإشارة. يظهر أيضا إشارة ال FM وإشارة AM. هما إشارتان تستعملان في الراديو. يمكن التحكم في التردد، يمكن اختيار التردد. مثلا هنا سأربطها على 100 هرتز، وأزيد عرض الإشارة إلى هي 50، سأزيدها إلى 60 في المئة.
70%. للجهاز مزايا وعيوب. بالنسبة للعيوب فهو محدود الحساسية، لا يستطيع إظهار الإشارة التي يتجاوز ترددها 200 كيلو هرتز. قياس الفولت غير مضبوط وللأسف غير قابل للمعايرة. لا يستطيع أن يقوم بزوم على إشارة تقل عن 5 ملي فولت. ليس بداخله بطارية. أما بالنسبة لمزاياه فهو صغير الحجم وخفيف الوزن، سهل الاستعمال بفضل الزر الدوار بالمقارنة مع أجهزة بنفس الحجم. يمكن عزله عن الكهرباء العمومية وذلك بتشغيله ببطارية. لا يستهلك سوى 105 ملي أمبير. رخيص الثمن وفي متناول الطلبة والمتدربين. هذا كل شيء. أتمنى أن يكون الفيديو نال إعجابكم وألقاكم في فيديو آخر.